يا ريس. ازيك يا فاشل؟ ازيك يا فاشل؟ 200 جنيه يا جماعه، 200 جنيه، حاجات ب 200 جنيه. اه ده لحمه مفرومه، نص كيلو لحمه مفرومه، نص كيلو لحمه مفرومه. تمام. 130 جنيه. بتاعت لبن ب 40 جنيه. البيضه من بعد ما كانت بنص جنيه بقت ب 6 جنيه. ده اللي فاضل، ده اللي فاضل من 200 جنيه. ده اللي فاضل من 200 جنيه يا جماعه، ده اللي فاضل. بتاعت لبن ب 40 جنيه. بره اللبن بره ب 50 جنيه. اللبن العادي ب 50 جنيه، دي ب 40 جنيه. اللي كانت بتشتري ب 20 جنيه. لحمه مفرومه 130 جنيه. 130 جنيه مفروم ومثلج. امال لو صبح يبقى كام؟ بيض 3 بيضات ب 18 جنيه. البيضه كانت بنص جنيه، ب 6 جنيه البيض دلوقتي. بقت 200 جنيه، بقت 200 جنيه. يعني يومية شغل يوم ونص، يومية شغل يوم ونص. احنا هناكل منين يا ريس؟ هناكل منين يا ريس؟ احنا هنشحت يا ريس، احنا بنشحت. انا عايز بطول بنشحت، مش عارفين ناكل. انت مش عارف تاكلنا، انت ريس فاشل. انت عملت لنا ايه؟ هتاكلنا كباري، هتاكلنا طرق. هناكل احنا منين؟ احنا عايزين ناكل، احنا عايزين ناكل ماما. عايزين ناكل، احنا مش عارفين ناكل. انا شايف طول مش عارف اكل. دي حاجات عشان اكل 3، عشان اكل 3 غدوه، اكل غدا 200 جنيه ولسه ما كملناش الاكل. مش هناكله عارف، اكيد في رز، اكيد في ست مكرونه. احنا مش عارفين ناكل يا ريس. قاعد تعمل لنا كباري، كباري هاكل انا كباري، هاكل انا كباري انا.